عيال الحرام معنا موضوع عيال الحرام الذي يسبوا المكحل، الذي يدخلوا بالتعاليق يسبوا له، أنيك عارفهم. أنتم عيال حرام، عيال زنا، أنتم فعلا عيال زنا، أنتم عيال زنوة، أنتم عيال حرام من كل زوج قطرة مجمعين جمع، لأنكم لو أنتم عيال حلال ما تدخلوا تسبوا الإنسان ميت، ما تذكرون إلا بكل خير. صح هذا يا عيال حرام، عيال زنوة، أنيك عارفهم، والله ما بينكم رجالة، أقسم بالله ما بكم رجالة، إنما فالتالي ينسبوا الإنسان ميت إنك أختكم. بطلوا يا عيال الحرام، بطلوا تسبوا الإنسان ميت يا عيال الحرام اللي تسبوا المكحل. عيب عليكم. احترموا أنفسكم يا عيال الزنا، يلي أنتم مهمشين يعلم الله من حق أي بلاد. رجال ميت تقول الله يرحمك، الله يسكنك الجنة. أما أنكم تقوموا تسبوا له، أنيك عاركم ما هوش بين أبوكم يا عيال الحرام. يعني لما ما تعملون أقسم بالله لا كان حي، أقسم بالله المكحل ارتاح له، قلنا تقريبا من تحت الأنهار، ما يجلس يعيش له قم سنوات. هذا إنسان رجال، اللهم صل وسلم وبارك عليه، إنسان رجال محترم، إنسان بالناس، إنسان عارف مقال الله ورسوله، يعيش له بين عيال حرام. ربي قال له اطلع رمض عندي، شل ربي هناك يعيش. أما يعيش له بين زنوات منافقين بالناس بالصف الأول، وهم عيال حرام يكتموا الحق يظهروا الباطل. الله يرحمك يا مكحل، الله يرحمك، والله إنك أسست تاريخ لا راسك، ومش ننسيكش، وعيالنا هي الطارق اللي بكر الزوج ودرس عيالي عنك. المنهج شغله باسم المكحل. الله يرحمه ويسكنه الجنة. المنهج منهج المكحل، حمد المكحل. الله يرحمك ويحترم الفزام اللي يعلقوا عليه، واللي يسبوا والله ما تبطلوا سبوا، لأنك والد. السلام واللي يسمعني أسألته بالله لروحك أنك تقرأ الفاتحة لروح المرحوم الشهيد البطل الذي نفتخر به، والله إنه دخل التاريخ، الله يرحمه. أسألك بالله إني أسمع كلمة شرب بين السم، والله إني أشتقي إني لا أبشقي حالي. الله يرحمك يا مكحل، الله يرحمك وسكنك.